تعاني من حساسية الصدر المزعجة؟ هل لديك ضيق تنفس لا يطاق؟ هل تساءلت يوما عن علاج يعالج السعال بشكل سريع؟ معنا يكون الجواب الآن. وداعا لمشاكل الرئتين، وتغلب على حساسية الصدر نهائيا. يقضي على هذه الأمراض وبنتائج سريعة لتتمتع بحياة طبيعية خالية من السعال المزمن ومشاكل الصدر. معجون العسل الغذائي طبيعي 100%. علاج احتقان الحلق والسعال، يساعد على علاج وتهدئة التهاب الحلق ويمنع تهيجه، كما يساعد بشكل فعال على التخلص من السعال نهائيا. اطلبه الآن. موظفون في استقبال اتصالاتكم من أي مكان. اتصل الآن.